السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن مشكلتين بيقابلوا أغلب مربيين طيور الزينة. أول مشكلة عدم دخول الأنثى العش. احنا ساعات بنشتري جوز من العصافير زي الكوكتيل أو البادجي ونحطهم في القفص، وبعد فترة نلاحظ إن النتاية لا تدخل العش. من ضمن الأسباب دي إن يكون هناك حشرات زي الفاش في العش. العش صغير وغير ملائم للطيور. ان احنا بنقوم بفتح العش كتير على الطيور. العش مش متسبك كويس، واما النتاية بتخش بيتحرك. الانثى ممكن تكون صغيره وما بيضتش قبل كده وبتحتاج وقت عشان تتعود على العش. جوز العصافير جديد على المكان وبيحتاج وقت ليتعودوا على المكان. في بعض المربيين اما بيجوا يمسكوا النتاية بيمسكوها وهي قاعده جوه البيت، وده بيخلي الانثى تكره العش. نحل المشكله دي ازاي؟ اول حاجه لازم نتغلب على الحشرات والفاش. بنقوم بغسل وتنظيف القفص والعش جيدا، ونعقمهم ونعرضهم للشمس عشان نقضي على الفاش بشكل نهائي. بنختار العش المناسب للطيور. ما نفتحش العش كتير، بنفتحه كل فترات متفاوتة عشان نطمن على البيض والفراخ الصغيرة. نثبت العش كويس عشان ما يتحركش. تالت حاجة لابد ان يكون في مكان بعيد عن التيارات الهوائية. المشكلة التانية اللي معانا، في بعض الحالات تضع الأنثى بيضة محاطة بغلاف رقيق من القشرة، وفي أغلب الأحيان تضع هذه البيضة بأرض القفص. أسباب فشل الأنثى في إحاطة البيضة بقشرة صلبة: نقص الكالسيوم. النتاية لم تأخذ الكمية الكافية من الكالسيوم لتكوين قشرة البيض. الأنثى بتعاني من مرض زي ورم أو خلل في الغدة المسؤولة عن إفراز الكالسيوم لقشرة البيض. العلاج والوقاية: لازم نوفر مصدر جيد للكالسيوم عشان نسد احتياجات الأنثى من الكالسيوم. مصادر الكالسيوم من الخضروات والفاكهة والحبوب زي السمسم، بذر الفجل، الشوفان، حب الرشاد، البروكلي، الفلفل الحلو، الكوسة، القرنبيط، البنجر، وقشور البيض. الأدوية زي البيديكال والهايكال. والمصدر المهم والأساسي معانا هو عظم الحبار. أنا عن نفسي بنصح بعدم الاعتماد على الخضار والحبوب كمصدر أساسي للكالسيوم، لأنها مصدر غير كافي. والأدوية مصدر كويس جدا للكالسيوم، لكن إكثار الجرعة بيسبب سمك زائد بقشرة البيضة، وممكن لا يقدر لا يقدر الفرخ على الخروج من البيضة. بفضل الاعتماد على عظم الحبار لأنه مصدر جيد للكالسيوم وكافي، وتقدر الطيور تاخد حاجتها الكافية فقط. لذلك يجب توفير عظم الحبار للطيور بشكل دائم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.